منين اجيب الليلة عباس الكفيل؟ اي. حتى زينب لا تهل عيونه. الله. منين اجيب الليلة عباس الكفيل؟ حتى زينب لا تهل عيونها. حتى زينب لا تهل عيونها. بكربلاء حتى الهوى مخنوق كان. اي. يوم شاهد زينب يشتمونها. وزينب. وشنا نسمع صوت من نحر الحسين يعلى ويكل خيمة اللي يحرقونها. وحسين. يا علي احضر هاي زينب بالطفوف ويخاف ان زينبك يسبونها. انا ما شايفها من قد الحجاب. الله. انا ما شايفها من قد الحجاب. شلون هسه الوادم يشوفونها؟ اي والله. زينبك يا صوب اجعد يا الكفيل. زينبك يا صوب اجعد يا الكفيل. رجع جفوفك ولم ضعونها. شلون باكر على الهزل وقت الرحيل خويا بعدك ياهم يركبونها. تنسبي لا، تنسبي لا هي عنوان الشموخ. الله. تنسبي لا هي عنوان الشموخ. هي عنوان الشموخ. هي غائد باكر يأسرونها. تنضرب لا، تنضرب لا بيها هيبة من السماء. اي. الحيدرية شحدهم يضربونها. الله الله. ينهض الحمزة ويجي ويا عغيل والأرض على المعتدي يقلبونها. غير يحضر حيدر يلف النقاب. الله. غير يحضر حيدر يلف النقاب وجعفر ويا كربلاء يضيقونها. لكن زينب، لكن زينب هي بالحد الفغار. اي والله. لكن زينب هي بالحد الفغار. جبل شامخ فنهم يطيحونها. جبل شامخ فنهم يطيحونها.